السلام عليكم اعزائي المشاهدين ومرحبا بكم في عدد اليوم من حصتكم حصه خدام الرجال. اليوم جينا عند اشخاص يخدموا مهنه نقدروا نقولوا ناقصه شويه، المهنه تاعهم تكمن في انهم يقضيوا على الحشرات الزاحفه والطائره الضاره منها، على القوارض. مهنه تاعهم فاست بزاف، مام حتى الحمام ما يقدروش عليه، يبدلوا له بلاصه اللي يبوزيو فيها. يعني حنا نعرفوكم على هذه المهنه، ما نطولش عليكم هضره، تبعونا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. صباح الخير. اهلا وسهلا، واش راكم؟ لاباس خير انتم؟ مهنيك. صحه لاباس الحمد لله. الحمد لله. مرحبا بكم. جينا توريونا الميتي تاعكم. مرحبا. في الديبي انا حاب تحكي لي كيفاش ديماريتو في هذا الميتي. بسم الله الرحمن الرحيم. كيفاش ديمارينا في الميتي؟ اش 3 دي لا باز سيتي اون انتربريز تو سكي نيتواياج، يعني حنا هما فيزي مع الاول لو نيتواياج، لو فيغ نيتواياج باش نقيو الحاجه اللي موسخه ايتترا. دونك على باز سيتي سا. ومن بعد افورس على بالك الحاجه الاولانيه سي دائما تجي من لا دوموند، تجي من الحاجه، هذه هي. دونك تجي من الحاجه، يقول لك الحاجه ام الاختراع. فوالا شفنا بلي كاين اون دوموند كبيره باسكو تو سامبلومون الحشرات الزاحفه ولا الطائره الضاره ولا القوارض اون فان كونت كاين بزاف انورميمون. هذه هي الكونساي اللي نمدوه، سيك فو با ليسي تورن. شحال عندكم انتم في الضمان هذا؟ حنا عندنا اكزاكتومون 9 سنين. الله يسلمك. الله يبارك. واش راح نشوفوا؟ الوغ اوجوردي ان شاء الله نديوكم دون 2 سيت. عيطونا باش نشوفوا بالعاني. اون فيزي 2 سيت، ان ريستورون داكور الاولاني. هذه هي السيت الدوزيام. لو دوزيام سيت او فيت سي اون ريزيدونس كبيره شويه على كل حال، مي اون فاي سي دو فير لو نيسيسير دون دي زوندروا باش تشوفوا برك الخدمه والمستمع واش هذا الكريم يشوف. حنا مالا نروحوا نشوفوا سي صا اكزاكتومون. كيف الاولانيه تاع ريستورون. فوالا يعطيكم الصحه. نخليكم تروحوا تشوفوا ليكيب الاولانيه تاع ريستورون. نتلاقى بكم ان شاء الله في لا ريزيدونس. تري بيان. يبقى على خير خويا هاشمي. صحه. Donc Adlan, tu fais la supervision, tu vois où les nids comme d'habitude, tu fais l'intervention. Khaled ou Aziz, vous occupez des pistolets, le gel, d'accord, à la belle comme Indero. Ali, on va intervenir, tu vas t'occuper de la pulvérisation. Donc préparer les produits. نتكلوا على ربي توب ديبار. السلام عليكم. صباح الخير حسام. صباح الخير يا ايمن. لاباس الحمد لله. راح نديمونيو في الخدمه. قبل ما نشوفوا واش راح نخدموا، عرفني واش راح نديروا في هذا لو سيت هذا. Alors هذا c'est un client il nous a sollicité pour une opération de désinsectisation. هذا كليون كنا موالفين نخدموا معاه ديجا، ما كان عنده والو. حنا نديروا له دي اوبيراسيون بريفونتيف، سيتادير نحلوا له الريستورون تاعو من كاع الحشرات الضاره والقوارض و تو سكي بو التيرني الخدمه تاعو في لا ريستوراسيون. تري بيان. ثم نبداو نشوفوا الخدمه كيفاش تكون. على ربي يلا. وسام نخدم معانا مالا. بيان سور نتكلوا على ربي. الوغ هذا سي ان جيل كي انوفونسيف لاتر هيومان، ما يضرش كاع بنادم. نخدموا به في لي زوندروا كيما هادو. ما كان لا هذوك ما كان له ريان دو تو باسكو هذا الي ادابتي لي ميليو هادو. دونك حنايا راح نشوفوا لي زوندروا اللي فيهم لي كافار، اللي فيهم لا كونتاميناسيون، اون فا لي تريتي افيك دي بوينت دو سو جيل. بسم الله. دونك نبداو نشوفوا لي زوندروا سومبر وين كاين ما كاش الضو بزاف باسكو الكافار ما يحبش الضو. دونك نديرو دون دي زوندروا هكذا هنا اون بوينت. فوالا خرج بيان صافا. نزيدو نروحو من الجهه اللي ملعاه هذا باش نسيكوريزيو كاع لا زون. ثم هذا كافر ياكل منه ولا كيشمو يموت ولا كيف؟ هذا يجي ليه الكافر ياكلو ومن بعد يعدي صحابو، سيتادير يدير ان افي دومينو. راح ياكل واحد نقدروا نيليمينيو افيك اون بوينت بليزيور كافر، بليزيور سونتين. فوالا تري بيان. ونتبعوا اوسي وين كاين الحطب باسكو الكافر يحب الحطب، يحب السخانه، يحب لوميديتي ويحب لوبسكوريتي الظلمه. دونك حسام حنا هاد لي زوبيراسيون اللي نديروهم بارابور لو كليون تاعنا نحميوه اون كيلكو سورت من الامراض اللي يقدروا يجيبوها هاد الحشرات الضاره والقوارض لي رونجور لي سوري
نحميوه اداريا ثاني باسكو لي مينيستير دو توتيل مينيستير تاع التجاره وزاره التجاره ولي سيرفيس ديجيان تاع الولايه يقدروا يجيو يفيريفيو لا بروبريتي تاع يقدروا يشمعوا له اكزاكتومون وميم لي اسوسياسيون دو كونسوماتور دوكا يكزيجيو لو كونسوماتور ياخذ حاجه دو كاليتي سيتادير تكون حاجه نوعيه. دركا قلت لك دون اون انترفونسيون كي فا سويفر راح نروحوا لون سيتي عيطوا لنا عندهم بروبليم مع القوارض وعندهم بروبليم مع لي موستيك كيما لو موستيك تيغر كيما لي موش اللي هذا هو وقتهم. دونك حنا نروحوا اون فا اسيي دانترفونير اون فا اسيي دو ريغلي سو بروبليم. طري بيان نقلعوا نتكلوا على ربي. يا بسم الله. السلام عليكم. صافا الهاشمي. واش راك حسام لاباس؟ جيت لينا والله الله غير بيان. يسلمك عايشك. صافا؟ الهاشمي واش رايحين نديروا هنا؟ فهمني كامل باسكو حسب شوفوا خدمه بزاف. شوف هذه كومباري الخدمه اللي خدمناها من قبل هذه سا طون بيان باسكو هذه نخدموا غير ليكستيريور اي سي فاست سي اون غروند ريزيدونس لي ان كليون اللي موالفين نخدموا معاهم في اون ريزيدونس بريفي افري دير نخدموا معاهم اليوم عيطوا لنا عندهم اون انفازيون كبيره هاد لي دو جور صاريف سا با دير باللي كاين بروبليم تاع ليجيان عندهم فورسيمون نو لازم نعرفوا بلي ما كاش علاقه كبيره بين ليجيان سادير لا بروبريتي وتقدروا ترماركيو دوروا معنا تشوفوا لا سيتي الحمد لله الله يبارك راهي في لي نورم جو دير انترناسيونال مي افيك ان غرون مي لي باغ اكزومبل مثلا الى الجار برك اللي هو اون اوت ريزيدونس من هيك ولا دي طرافو ولا ان تيران اللي راهو سادير راهو ديزافيكتي ولا راهو اون طرافو من تما يقدروا لي رونجور سوا بارتور يكروزيو من تما دي تيريي يدخلوا حتى لهنا داكور ولا ماشي بارتور برك صدير كي يكونوا دي طرافو سي كونو وين يكونوا دي طرافو ولا لانسيكت ولا النويزيبل الحشرات الضاره ولا القوارض اللي كاين كاع لتحت راهم يجوا لهنا اي ايفيكتيفمون واش عندنا هنايا عندنا ان بروبليم دو رونجور اللي هو لي را اي لي سوري داكور بوكو بلوس لي را ولقينا ثاني ان بروبليم دو بلاط امريكان اللي هو الكفر الكبير والكفر الكبير يعيش في لي كانيفو يمشي مع لي زو يوزي لتحت لي كاناليزاسيون كامل اللي كان لتحت دونك لهنايا لقى روحو خرج لهنايا في لي روغار ميم لو كان يكون دو بلاساج اوتوماتيكمون يخرج فهمت. البرودوي هذا كي تابليكيوه قلت لي من بعد راح نديروه في الحشيش وكذا اسكو الحشيش هذاك من بعد ما يموتش؟ بالعكس واش راك تخمم سي اكزاكتومون لو كونترير باسكو لو برودوي هذا il est déjà لا بلوبار تاع لي برودوي اللي نستعملوهم داير راهم اومولوغي اون ميم طون مع عند المينيستير تاع واش تاع لاغريكولتور. تري بيان داكور ودونك كي نقولوا اغريكولتور نقولوا الفلاحه نقولوا دي بلونت يا اخي هكذا نقولوا دي زاربر نقولوا شجر اللي فيهم الفاكهه لي زافريتي يا اخي هكذا دونك او كونترير هذا البرودوي كي يطيح بالذات على هاد لي زاربر راح يقتل كاع الحشرات ولي فونج تانيت لي شامبينيون اللي فيهم كلكو برودوي كي سون فونجيسيد تانيت يقتلوا كاع الحاجه اللي تضر بهاد الغابه وبهاد لي بلونت فوالا مالا نديماريو بسم الله فوالا بسم الله. هي خدمه هذه Donc, nous allons intervenir avec des boîtes spéciales pour la dératisation. On les appelle des stations de dératisation. Les boîtes, c'est fait pour la protection du produit qui est à l'intérieur ou c'est fait pour simuler le nid. Exactement, mishta, ou protéger l'intoxication secondaire, c'est-à-dire les animaux domestiques.
لي زونفون باش ما تما غير يقدروش الطوبات اللي يقدروا يدخلوا اكزاكتومون يقدروا يدخلوا. هذا لو ديامتر محسوب بار دي بروفيسيونيل باش يكون اون سيمولاسيون تاع لو ترو تاع لو غا. دونك لو غا يدخل منا يكونسوم. حنا جوستومون هي لا سينياليزاسيون تاع لا بواط. On signale aux gens le poste il est fait pour la dératisation donc il ne faut pas toucher. هكذا كاين le centre anti-poison parce que c'est un anticoagulant le produit اللي لداخل. حنا en fait on travaille avec des anticoagulants اللي هو هذا هو. هذا c'est un produit anticoagulant بكري avant كان la dératisation تندار avec des poisons violents. دوكا طورت لا سيونس لحقنا وين باسكو كي تخدم افيك ان بوازون فيولون واش يصرى يموت ان سول غا يجيو لي كونجينير صحابو يشموه يعرفوا لو برودوي اللي قتلوه يحبسوه ما يزيدوش يكونسوميو. بار كونتر هذا سي ان انتي كواغولون سي ان نوفو بروسيدي. هذا لو نوفو بروسيدي ستيبول كو لو غا ياكل ويروح لو ني تاعو à l'intérieur. هنايا ça va faire une simulation تاع لو ني دونك يكونسومي لو ماكسيموم يروح لو ني تاعو يموت تما ابخي 4 entre 4 حتى ل 15 جور باش يبداو يموتوا في لي زوندروا وين يكونوا هما تكون لا بريزونس تاعهم اون لا ديتيكت توجور. يا لا فيزيت ديكسبرتيز اون بروميير ليو اون سي ديبلاس سور لي ليو نشوفوا وين كاين لي زوندروا اللي نقدروا نحطوا فيهم لي بواط تاعنا وين نقدروا نتريتيو اي باغ لا سويت اون في لا ميزو بلاس دي بواط ونخليو l'opération et on contrôle à chaque fois au bout de 4-5 jours on commence le contrôle تاعنا le produit اللي نتكل نبدلوه ونديروا ان اوتر برودوي جديد. تري بيان مالا نديماري ونبداو ان شاء الله على ربي نشوفهم عليك. Les pigeons on les tue pas. ما نقتلوهم سي انتردي ديجا بار لا لوا. حنا نهربوهم جوستومون افيك ان بروسيدي. هذا سي لا دانيير جينيراسيون دو بيك انتي بيجون. سي ان ريبولسيف. حنا نابليكيوه في لي سيرفاس بلات لي تويل لي بورد دو فenêtre tout ce qui peut être attirer le pigeon pour qu'il se pose. بون خويا عماد يعطيكم الصحة اللي عرفتونا على الميتي. ميرسي بوكو يعطيكم الصحة انتم ثاني ومرحبا بكم. ان شاء الله يكون الميساج الحق على لو ميتي كون في. الحاجة اللي نوصي بها الغاشي للناس سي كو لازم اشاك فوا يكون عندهم اون انفيستاسيون ولا ان بوزوان ولا دي نويزيبل اوتور دو يفون ابل اوز اونتربريز او جون بروفيسيونيل اللي راح يهنيوهم من هذا المشكل ويخليوهم يعيشوا لو بلو نورمالمون دو موند. على خير خويا عماد. احنا مشاهدينا حقنا نهايه الحلقه تاع اليوم. نقول لكم دائما خدام الرجال سيدهم تلقاو السمانه الجايه ان شاء الله. تهلاو لي في روحكم بالبزاف ونخليكم مع فقره التدبيره. جبنا لكم في التدبيره تاع اليوم طريقه سهله نتخلصوا بها على الجرذان. اولا نجيبوا ورقه ونقوموا بطيها كالتالي ثم نلصقها بالغراء اللاصق. بعد ذلك ندخل ورقه اخرى ليصبح شكلها مثل النافق. نلصقوا حبه كاوكاو من جهه ونديروا شريط لاصق من الجهه الاخرى ونضعها على حافه دلو مليء بكميه قليله من الماء ويصبح الفخ جاهز.